فعلا هذه تعتبر اصعب مرحلة في تاريخ الكروية للتدبير التركيبة البشرية في فريق المغرب، خصوصا انه كما شفتوا بانه المباريات اللي ولات كتلعب بواحد الشكل يعني متراكمه وحده مورا الاخرى، واللي زادت تحملت علينا هي اللعنة ديال الاصابات. ف الاصابات ديال الزنيتي من الدرجة الاولى، واللي حنا وصلنا الشهر الثالث وهو مازال ما رجعش، وشفتوا لعبنا بالحارس الثاني، لعبنا بالحارس الثالث، ولعبنا بالحارس الرابع في بعض الاحيان اللي هو جلال. فاكثر من هذا الاصابات اللي من بعد ديال حلحول في الجديدة، واللي ما قدرش يلعب في المباراة ديال الوداد بالرغم من هذا، وكذلك العدد ديال الطرد ديال بعض اللاعبين. ف التركيبة البشرية للفريق المغربي ماشي تركيبه غنية، يعني ملي كنحسبوها فيها اربعة ديال العناصر ديال حراس المرمى كما شفتهم، وفيها 22 لاعب، وفيها 22 لاعب تيظهر لي بانه الجاهزيه ديالهم ماشي 100% الا قارنا يعني مع الفروق اللي كتكون عندها التركيبة البشرية كبيرة بزاف، وخصوصا كما كنقول دائما بانه l'infirmerie يعني المسحة يعني عامرة، وكتضاف لك في مباراة اليوم اللي فعلا بالنسبة لنا مباراة ديال بروفا، مباراة اللي كنهيئوا فيها انفسنا من الناحية المعنوية، وماشي غير الناحية المعنوية، حتى بدنيا، حتى تقنيا وتكتيكيا، يعني بالاوتوماتيزمات اللي خصنا نهيئوهم باش ان شاء الله نواجهوا الفريق ديال الزمالك. فاذا به هناك تغييرات اضطراريه ديال الصخرة كما شفتوا، كان تغيير ثاني اضطراري ديال اللاعب الشطيبي من بعد رجوعه من بعد الاصابة اللي توقف واحد الفترة طويلة. ونعطيك اكثر من هذا، هناك كان بعض اللاعبين يعني 50% لاعبين امثال العياطي اللي كان طلب التغيير، وما بغيناش يكون ثلاث تغييرات اضطراريه باش لان الشوط الثاني اكيد بانه خفنا من اصابه اللاعبين، وشفتوا كم من مرة عبد المولى بالرابح كان تيطلب التغيير، حتى حمزة بورزوق كان تيطلب التغيير، وهذا شيء اكيد بانه صعب. ولكن هناك يعني جانب اظن بانه اللي ميزة الفريق المغربي الفاسي هو الجانب المعنوي، واكيد بانه ملي كيكون هذا الجانب المعنوي مع النتيجة ديال اليوم اكيد علت من المعنويات، وحنا ان شاء الله عارفين التدبير ديال المخطط الاسبوع او المخطط التدريبي ديالنا ديال الاسبوع باش يعني نحاولوا نزيدوا شوية من الجرعات ديال اللياقة البدنية، ونعتمدوا اكثر على la récupération، يعني على الاسترجاع كل ما هو تروى بدنيه، وكذلك نعتمدوا اكثر على الطاقم الطبي اللي اظن بان عنده عمل كبير وكبير جدا باش هذا. وهناك عامل جد مهم كذلك غادي يزكي الحماس والطموح في اللاعبين، هو العامل بان غنقبلوا امام الجمهور ديالنا. ومن هذا المنبر كنطلب من الجمهور المغربي كله بصفة عامة والجمهور الفاسي باش يحضر يآزر الفريق ديال المغرب الفاسي، لانه في حضور الجمهور هناك دعم اضافي والدراري كيزيدوا حماس، ولو كانت الاصابة يعني كيزيد كيعطيو يعني الغالي والنفيس. اكيد ان المقابلة ديال الزمالك مع المغرب الفاسي مقابله الاقوياء. وكذلك اثناء يعني المشوار مع الفريق الوطني الاول او الفريق الاولمبي، كم من مرة نزل المنتخب المصري يعني في العز ديالو كذلك. اما حاليا فريق الزمالك اكيد بين له تاريخ، ولكن ماشي هو فريق الزمالك الذي يهاب، فريق الزمالك القوي، خصوصا في ظل الاحداث وفي ظل يعني الواقع ديال الكره الحالية في مصر. اكثر من هذا فريق المغرب الفاسي اصبح له وزن، فاظن بانه لا شفتوا غير التتبع ديال فريق الزمالك في فريق المغرب الفاسي هنا كيبين بانه عنده تخوف منه، ولكن هذا ماشي شيء عيب، بالعكس حتى حنا عندنا اشرطه ديال فريق الزمالك كندرسوها كان هذا، وغتبقى الواقع ديال المباراة ان شاء الله كما قلت دائما كيختلف على كل الدراسات اللي كنديروا من قبل، لانه كيبقى التدبير ديال المباراة ما يسمى بال coaching هو اهم حاجة اثناء المباراة. هذاك الشيء باش انا كنعول اكثر، اكيد تهيئ كل الظروف ملائمه، ولكن كنعول اكثر اثناء المباراة، وكل فريق يحاول يبين على قوته داخل الملعب ان شاء الله يوم السبت. من هذا المنبر دعمكم لينا راه لا مفروض باش انتم لكم دور ولكم وانتم طرف كذلك في تحقيق انجاز، تحقيق في انجازات فريق المغرب.